هذا بيت ابو سمير؟ ايه نعم، شو بتريد؟ نبي ابوك وين؟ الله يسلمك. بيي مات من سنتين. الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه، بس مين الاخوان؟ انا محيميد وهذا اخوي حمود، حنا عيال صديق ابوك اللي هو ابونا ابو محيميد. ايه اهلا يا اهلا، بيي كان يحكي عن بيكم كثير. يا اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا تفضلوا. باليمين. يا اهلا وسهلا، تفضل تفضل تفضل. يا اهلا وسهلا، تفضلوا يا اهلين، تفضل. اهلا وسهلا، تفضل، شرفتوا. اهلا، تفضل. بسم الله. تفضلوا، اهلا وسهلا. الله يسلمك. تفضل. الله يسلمك. الحقيقة الله يسلمك، ابونا الله يرحمه قبل ما يموت قال ان ابوك الله يرحمه هو صدق له من اول ان ابوك يعرف عنوان خوالنا، خالنا بطرس، ودنا تدلنا عليه. وانا كمان بعرف عنوان اخوالكم، ما هني بيت ابو شلهوب؟ ايه هذول خوالنا بيت شلهوب. ابشرك صار عندنا خال اسمه بطرس. الحمد لله. خليني ضيفكم شيء بالاول، وهلا بتصل فيهم بخبرهم بوجودكم وباخذ لكم منهم موعد. شو بتحبوا تشربوا؟ انا والله ودي بعصير زعتر.